من الحنين وبدماغك كهربا وغطي نفسك. انا شايفه كلكم كويس واحد واحد. ما تنسيش تبي تمسح الروج بتاعك من على وشوش البهوات قبل ما تمشوا، وخليكم في شغلكم، لمعوا وشوشكم واعملوا احاديث وحفلات ومزادات، وما تنسوش الدموع وانتوا بتحكوا علينا في مزاداتكم، الدموع بتملى القلوب. بس انا عايز اقول لكم على حاجه مهمه، احنا اخر حاجه محتاجين لها هي دموعكم. اظن انا كنت واضح جدا، واللي ما فهمش يبقى عمل.